كده قاعدين يوم ترى على البحر. تعالى نبدأ احنا في البحر. بس لايك بس شير بس سبسكرايب وكومنت وجرس الاشعارات Good humor, they say I'm out of my mind. Standing on the outside, but it's cooler, it's fresher. I like it here. طيب يا جماعة اهو احنا قاعدين على البحر، واحمد عمالين نتفرج على ناس بتطير ورق حاجات. علي صوتك. في ناس عمالة تطير ورق، طيارات ورق وباراشوت وحاجات، واحنا عمالين نتفرج. واحنا جاينا كمان ايوه احمد بص الكاميرا. احنا رحنا بعيد شوية عشان نعرف نصور. اهي البتاع اللي هي اسمها هناك طيارة ورق. وفي ناس هنا بتلعب لعبة ثلاث قطط ماشي. وفي واحد كان لسه بيلعب بباراشوت. يعني ده الفلوج التاني. تو بس. اول فلوج مش عارفه انتوا سامعينه ولا لا. اول فلوج كان في البيت. تاني فلوج هيكون في البحر او في الشارع. ده تاني فلوج نعمله لكم عشان احنا يا جماعه في كافيه عشان توصلوا 51 ففلوج تاني ماشي. ف كتير قوي. في كتير اهم واثنين كده. دول ناس بتلعب راكت. ده هو المضرب وتقعدوا تلقوا الكرة لبعض. علي صوتك. ماشي يا جماعة احنا في البحر والهواء مش عارفين نتكلم خالص. احنا بنمشي واحمد اهو. لا يقع ايه يا ولا بصوا احنا مش هنعمل كده. احنا هنوريكم طبعا هي ساعة كام؟ انا معايا ساعة. زينا معايا ساعة. الساعة 6 إلا 10. الساعة 6 يا جماعة واحنا نازلين من الساعة 2. نازلين من الساعة 2 على بال ما لبسنا. ولبسنا اهو. لبسنا هدوم العيد. انا على هدوم العيد واحنا برضه هدوم العيد، وماما وبابا بس هناك. واحنا في حته وهم في حته. هم هناك خالص ماشي. فاحنا دلوقتي الساعه 6. كنا في الملاهي. بعد كده جبنا اكل وقعدنا هنا على البحر عشان الهوا وكده. بقى جبنا اكل بقى من محل فعلا. بصوا يا جماعه ان انا بجيب ايدي على الكاميرا، بس بصراحه غصب عني عشان ايه الهوا كده، وخايفه ان التليفون يقع اصلا. بصوا يعني لو وقع انا مش هعرف اجيبه اساسا. بصوا وبعدين في كراسي تحت حاجات، ولما لازم بقى نروح هناك عشان نجيبه. فعلا الله حلو قوي. بصوا يا جماعه احنا بنيجي البحر دايما مع نينتنا يعني او تيتا بتاعتنا يعني. كنا بنيجي هنا ونركب عجل. كنا بنيجي هنا ونركب عجل. بنأجر عجل نركبه ربع ساعه كده وخلصنا. هو احنا جنب نادي الصيد اساسا.
اه اتكلم قول لهم هاي. قول لهم هاي. في البحر. بصوا بصوا يا جماعة كلاب اهي. كلاب بتجري من شوية. تعالى يا البنت. عايز تقول ايه؟ انا وردينا قاعدين جنب بعض. احنا الحاجز ما بيننا المصباح ده واحمد جنبه. احمد اهو بس كده. بالك التليفون يقع. لا مش يقع. تليفون ماما اساسا. احنا نبعته بقى بالمازنجر. لا بالواتس دلوقتي. بتهيألي احنا هنقعد لغايه بالليل. ما اعرفش. احنا نقعد بقى لحد بالليل لحد الصبح. نقضي اليوم كله في الشارع. المفروض كنا عايزين نروح مكان تاني فقلنا المكان ده كويس قوي. كنا نسافر فبابا قال لنا علي صوتك. كنا هنسافر فبابا قال لنا لا تعالى نروح حته تانية مع ان هو اللي قال هنسافر. احنا بقى مش اخدين مريم يا صباعك. احنا بقى مش اخدين ما كناش عارفين فطلبنا اكل من بره وجينا على هنا فعلا. لو احنا كنا عارفين ان احنا كنا جايين هنا كنا عملنا اكل. فعلا. وحمود الحاج يقول كده. احمد فين؟ احمد مشى. عند بابا وماما هناك. احمد مشى خالص. ماشي. في ناس بتاخد صور هناك. في ناس كتيرة بتاخد صور هنا. ما المكان هنا حلو قوي. واو. مريم احمد اهو. احمد اجا. يا حمود. تعالى يا بس احنا هنعمل ايه دلوقتي؟ نعمل ايه؟ ما نعرفش. بيرقص. يلا بتشرب حاجة ساعة؟ بيشرب حاجة ساعة. تعالى طيب روح هاي يا جماعة. شوفوا يا جماعة البحر. يا جماعة طب ما نروح عند حتة أحمد ونقعد. شافوا؟ طيارات ورق. واو الطيارة جامدة أوي. طيارات ورق يعني بيز. ايوه اهي طياره بتطير لونها اصفر دي. واحده رجعنا وانا اهو. هاي. انا معايا راجل بالعوم ده. كان في راجل من شويه كان ماسك باراشوت. وفي اللي هي بتاعت التزلج دي مش عارفه اسمها. سكيت بورد تقريبا يعني سكيت بورد. وماشي بقى على الميه. وماشي بقى على الميه وبيطير. تحفه. في ناس بقى اللي بتلعب راكت واللي بيطيروا وكرة قدم واللي بيطيروا ورق. وانا واحمد ده اللي مش تسعة أو 10 نزلوا في البحر. أيوة. في مراكب على فكرة. وعجل. في عجل. طبعا في عجل.
بيعمل دايت، بيجي يجري هنا كل حاجه. جنبي بوي شايفاه؟ شفته. حاجه صغيره. في ناس بتعوم هنا، في اللي بيعوم وفي اللي بيلعب راكت. انت نازل. ماشي يا هدى. واو. بس احنا اساسا ما كناش نعرف ان احنا هنيجي البحر، فما جبناش ولا كوره ولا اي حاجه. احنا ما جبناش احنا مش عارفين، احنا كنا مفكرين ان احنا هنسافر. بابا قال لنا ان احنا هنسافر هنروح نتغدى ونرجع تاني، فاحنا بقى غير رأيه كده فقعدنا هنا. فاحنا المفروض كنا لو عارفين كنا ناخد مايوهات، بس ما عرفناش، كنا مفكرين ان احنا هنسافر. سوري بقى على الصوت ده بقى عشان الهوا. طبعا انتوا عارفين بالليل او لما يجي بالليل يعني في المغرب كده الدنيا بتسقع، مع ان انا مش سقعانه، انا لابسه كم اساسا. انا مش ساعة. انا برضه لابس كم، بس لو بيخمرني الدنيا عاسه. بس احنا انا ومريم لابسين باجي عشان كده مش لابسين باجي. اللي احنا عملناه لكم في فيديو. واو. هو احمد بيروح يشرب حاجة ساعة ويجي. احمد بيروح يشوف حاجه ساعه ويجي فعلا. الله، بس المركب دي ومركب هناك فين؟ فعلا استنى اما اوريكم المراكب دي. طب ما تعملي زوم. لا ما ينفعش زوم في السيلفي. هي تقريبا المركب اللي دي قدامكم دي. ايوه هي دي. احنا لسه عاملين فيديو امبارح صح؟ وفي المركب دي. احنا لسه عاملين لكم فيديو امبارح. فعلا احنا عاملين لكم فيديو امبارح هتشوفوه او اوله يعني مش فاكره. لا مش اوله. لا حسب ما الفيديو ده هينزل. لا نزل مش اوله امبارح مش فارقه. بصوا هو نزل، هو لا حتى هو نزل. انا شفته نزل ف هو يا جماعه 52 او 51 مشترك ده حاجه كبيره قوي. احنا يا جماعه بنخلي ناس تشترك برضو معانا في القناه، وانتوا بتشتركوا. فما تنسوش بقى اللايك والاشتراك، وخلي اخواتكم واصحابكم واعملوا شير، يعني مشاركه، اعملوا شير لاصحابكم. واعملوا الجرس بقى عشان اي فيديو ينزل تعرفوا. فعلا. واو. طيب يا جماعه هنقفل الفيديو بقى دلوقتي. تعالى يا احمد. في الفيديو يلا عشان نقفل الفيديو. باي. لا يلا رضينا مش باينه. هي يلا وكده. تعالى يا احمد. يلا وكده نكون خلصنا الفيديو. يا رب يكون عجبكم. زي ما قلنا لكم ما تنسوش اللايك والاشتراك كل حاجه. وقولوا لاصحابكم يشتركوا في قناتنا واخواتكم وعيلتكم. ماشي. ما تنسوش عليك والسلام. يلا باي.